شلونكم؟ حلقة جديدة، حلقة حصة الهكر. راح تجي سرقة قريات Clash of Clans، راح تجيك كل اسبوع قرية. شباب، راح اخليكم الرابط جوا. بمجرد انك تسجل الايميل والرمز راح قبل يحولك، قبل راح يطلع لك هاي جوا رصاص ومشن. شباب، هو هنا كل اسبوع تدخلون تاخذون قرية وتطلعون. الشباب، لا تدخلون لك الساعة رجاء، لان هذا راح يضر بقرياتكم، يعني راح ينقص موارد اذا دخلتوها. واحذروا، سجلوا الايميل والرمز مال قرياتكم، لا تسجلون غيرهم. يلا شباب، راح اعطيكم الرابط بالوصف وراح اعطيك ايضا مجوهرات. يلا شباب.